قصيدة صوت صفير البلبلي من الشاعر عبد الملك بن عبد الطويل بن عبد الملك أسمر. صوت صفير البلبل هيج قلبي يستملي، الماء والزهر معا مع زهر نهر المقل، وأنت يا سيدني وسيدي ومولدي فتى تيمني مزين وقيقري، خطفته من وجنة من نسل ورد الخجل، فقال لا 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 وقد غدا مهري، والخلود ماتت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت ولي وهي ويلي، فقلت لا تبري وبيني اللؤلؤ لي، قالت له حين كذا انهض وجد بالبقل لي، وفتية سقونني قهوة كالعسل، شممتها بآلاف أذكار القرنفل، وفي وسط بستان الحلي بالزهر والسرور، والعود تناداني والطبل قد طبطب لي، قد طبطب لي، والسقف سقسق لي، والرقص قد طاب لي، شوى شاهشي على ورق تفجري، وغرد الحمري يصيح ملل في بلدي، ولو تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العنجل، والناس ترجف جبلي بالسوق بالقلل، والكون كعكعكعك خلفي ومن حويللي، لكن مشيت هاربا من خشية العقرقر إلى لقاء ملك معظم مبشر يأمرني بخلعة حمراء في الدم دمدمي، أجر بها ماشيا مبغضا للدين لي، أنا الأليف الألمعي من حي أرض الموصل، نقمت قطعا زخرفا يعجز عنها الأدب لي، أقول في مقطعها صوت صفير البلبل.